ناس كتير حابه تخش في مجال ال 3 دي وبتسمع اسامي بروجرامز كتير، واحد يقول لك لا يا عم فكك من البروجرام ده ما تروحلوش، لا يا عم البروجرام ده احلى روح له، لا يا عم فيستك الاثنين دول روح لواحد ثالث احسن من كل دول. تبقى انت واقف تايه بقى مش عارف ده كلامه صح ولا ده كلامه صح، وانا اروح فين ولا اجي منين ومش عارف ابتدي بانهي بروجرام. انا جاي بقى في الحلقه دي اديك الزتونه بتاعت الليله دي كلها. دلوقتي بروجرامز 3 دي في منها اسامي كتيره قوي، وبروجرام فلان وبروجرام فلان وبروجرام فلان. طب انا ابتدي بانهي واحد واروح لده ولا لده ولا لده؟ انت المفروض تبقى موظف نفسك في الاول اصلا. انت عايز تشتغل ايه 3 دي؟ يعني ايه اشتغل ايه 3 دي؟ يعني انت دلوقتي عايز تخش في 3 دي عشان تخش في مجال العماره، او ان انت تبقى انتيريور ديزاينر، او ان انت تبقى مهندس ديكور، او ان انت عايز تكون ديزاينر شاطر بحيث ان هو يعمل واجهات بتاعه عمارات، ولا دي كلها سكه لو انت عايز تخش من ناحيه الهندسه المعماريه. وفي سكه ثانيه لو انت عايز ان انت تعمل كاركترز، او ان انت تعمل موشن جرافيكس ك 3 دي. وفي سكه ثالثه خالص اللي انت عايز تخش في سكه النحت، ان انت يبقى قدامك كاركتر اللي انت عايز تنحته من اوله لاخره، كأنك بتنحت حاجه بايدك. لو انت خريج مثلا فنون جميله نحت، كأنك انت بتنحت انسان قدامك بس بتنحته على السوفت وير